السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب. النهاردة هقدم لكم وصفة جميلة جدا للسعال عند الاطفال والكبار كمان. هم 3 مكونات بسيطة خالص كلنا عارفينها. ده ينسون وكراوية وشمر. وليهم فوائد كتير جدا. يعني الشمر بيساعد على التخلص من الغازات ومسكن للألم وعلاج للأرق وعلاج للانتفاخ البطن كمان. جميل جدا لاضطرابات الجهاز التنفسي، وكمان بينشط الذاكرة. عندنا الكراوية طبعا، دي في أمهات كتير جدا بتديها للأطفال عشان المغص وكده. هو مفيد أوي أوي بقى للأمهات اللي بترضع، لأنه بيضر اللبن، يعني بيزود اللبن عند الأم اللي بترضع. وكمان علاج للكحة، بيساعد على إن الكحة تخف خالص. هو فاتح للشهية، وكمان مضر للبول، يعني بيساعد على التبول للناس اللي بيعانوا من عسر البول. وكمان في اليانسون هو علاج جميل جدا للجهاز الهضمي، وعلاج للمعدة، لالتهابات المعدة. وكمان الدكاترة بتوع العلاج الطبيعي يقولك ايه، اشربي ينسون قبل النوم. ليه؟ لأنه هو جميل جدا للكحة وبيفتح الشعب الهوائية. و... وسعرهم حاجات بسيطة، وسعرها بسيط جدا. ويبقى عندنا يعني دول ب5 جنيه. شوفوا ب5 جنيه دول يعملوا قد ايه. لانك بتاخدي منهم معلقة واحدة بس، تغليها في المية، على مية مغلية يعني. فبيكون عندك مشروب جميل وسخن ويدفي حتى في الشتاء، في يومين البرد دول، للأطفال وللكبار. آه، بتجيبهم من عند العطار. يعني انا قلت للعطار انا عايزه ب5 جنيه بس. دول ينسون وشمر كراويه، اهم على بعض كده. دول كلهم دول ب5 جنيه، كتير وهيقعدوا فتره. يا رب يكون وصفتي عجبتكم النهارده، وكونا مشروب دافي وسخن، وعلاج جميل جدا للكحه اليومين دول، عشان الاطفال كلها بتعاني من الكحه. للكبار وللصغيرين، لأن الجو فيه ميكروبات كتير بتزود الكحة وبتزود العطس عند الأطفال. وكمان تلاقي صدرهم كده بيزيق زي ما بيقولوا. فهو مشروب جميل، يا رب تستفيدوا منه. يا رب الفيديو بتاعي يكون كان عجبكم النهاردة. وأتمنى تشتركوا في قناة يوميات أم العيال مع إيمي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.